والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. صدق الله العظيم. ما أحسن قال الشاعر: سبقت نبوته وآدم طينه، سبقت نبوته وآدم طينه، فله الفخار على جميع الناس. سبحان من خص النبي محمدا، سبحان من خص النبي محمدا بفضائل تتلى بغير قياس. رئيس الحفلة الميمونة وأساتذتي الكرام وإخواني الأفاضل، قبل كل شيء أحييكم بتحية الإسلام الخالدة المباركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا من حسن حظي أن أقدم أمام حضراتكم وأبين لكم عدد كلمات حول الموضوع سيرة المصطفى صلى الله عليه وسلم في ضوء القرآن الكريم. أيها الأحبة، من المعلوم أن للحياة الإنسانية ثلاثة أدوار: الأول سن الحداثة، الثاني الشباب، الثالث سن الكبر. وهذا من أصول الخطباء والأدباء والمؤرخين، أنهم إذا بينوا أو كتبوا سيرة الشخصية الخالدة فهم يبدأون من طفوليته ويختتمون على كبره. أيها المستمعون الكرام، إن بداية حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم ونهايتها عجيبة كل العجب، فبدايتها من عالم الأرواح ونهايتها على عالم الحشر والنشر. فلهذا الوجه قالت عائشة رضي الله تعالى عنها: سيرته القرآن، حين سئلت عن سيرته صلى الله عليه وسلم. أيها المستمعون الكرام، نحن نبين سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم فلا تأثير لها، والقرآن يبينها فلها تأثير عظيم. فلذا تعالوا ننظر سيرة المصطفى صلى الله عليه وسلم في ضوء القرآن الكريم. فإذا أتى ذكر وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم فالقرآن يقول: قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام. وإذا أتى ذكر خد رسول الله صلى الله عليه وسلم فالقرآن يقول: والضحى. وإذا أتى ذكر ناسية رسول الله صلى الله عليه وسلم فالقرآن يقول: عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى. وإذا أتى ذكر عين رسول الله صلى الله عليه وسلم فالقرآن يقول: ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. وإذا أتى ذكر لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم فالقرآن يقول: لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. أيها الأحبة، ليس هذا فقط، بل إذا أتى ذكر دعوة رسول الله صلى الله عليه وسلم فصاحب العرش يقول في كتابه المجيد: يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر. وإذا أتى ذكر عبادة رسول الله صلى الله عليه وسلم فصاحب العرش يقول في كتابه المجيد: يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. وإذا أتى ذكر أخلاق رسول الله صلى الله عليه وسلم فصاحب العرش يقول في كتابه المجيد: وإنك لعلى خلق عظيم. وإذا أتى ذكر أسوة حسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم فصاحب العرش يقول في كتابه المجيد: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. ويذكر الله تعالى علو مرتبته ومقامه فيقول: ورفعنا لك ذكرك. أيها المستمعون الكرام، حسن النبي صلى الله عليه وسلم كامل،
وعلمه كامل وصدقه كامل وأمانته كامل وعدله كامل حتى أقول إن حجته صلى الله عليه وسلم أيضا كاملة. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتلألأ وجهه تلألؤ القمر ليلة البدر، وفيه تضوير عظيم الهامة، رجل الشعر ليس بجعد ولا سبت، واسع الجبين، عدعج العينين، أقنى العرنين، له نور يعلوه، سهل الخدين، أزهر اللون، كث اللحية وكأن عنكه جيد دمية، طويل الزندين، رحب الراحة، شسن الكفين والقدمين، ذو مسربة سواء البطن والصدر، بين كتفيه خاتم النبوة، أجرد إذا مشى كأنما ينحت من صبب، أجود الناس صدرا وأصدق الناس لهجة، وألينهم عريكة وأكرمهم عشيرة، من رآه بداهة هابه، ومن خالته معرفة أحبه، يبدأ من لقيه السلام، أخلاي إن شت الحبيب وداره، أخلاي إن شت الحبيب وداره، وعز تلاقيه وناءت منازله، وفاتكم أن تبصروه بعينكم، وفاتكم أن تبصروه بعينكم، فما فاتكم منه فهذه شمائله. أيها المستمعون الكرام، إن صفات النبي صلى الله عليه وسلم مثل ضوء النهار، ولو كان البحر مدادا لصفاته لنفد البحر قبل أن تنفذ صفاته. ولكن تعالوا يا محشر الحاضرين، تعالوا إلى أن نعزم ونجتهد أن نتصف بصفات النبي المختار، ولا نتجاوز ونتزاور ونتعاشر كالإخوان ونتعامل كالأجانب، ونتزور في أذهاننا صفات النبي المختار ثم نعمل بها. هذا ونسأل الله عز وجل أن يوفقنا جميعا إلى ما يحبه ويرضى.